السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته للمتابعين من دون التقني، وأهلا بكم في حلقة جديدة. في حلقة اليوم سوف نتطرق لكيفية الحصول على مؤثرات صوتية عن طريق موقع فريسونت. هذه المؤثرات غالبا ما نجدها في التلفاز، سواء في الأفلام أو البرامج التلفزية. ستحتاج هذه المؤثرات الصوتية مثلا إذا أردت عمل في المكان القصير الخاص أو إنشاء عروضك المدرسية. أترككم مع أمثلة لبعض المؤثرات الصوتية التي يمكنك الحصول عليها عن طريق هذا الموقع الرائع. كانت هذه أمثلة لبعض المؤثرات الصوتية التي يمكنك الحصول عليها عن طريق هذا الموقع الرائع. أترككم الآن مع شرح لكيفية التسجيل والبحث عن المؤثرات الصوتية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقد عدت إليكم من جديد في شرح لكيفية الحصول على مؤثرات صوتية عن طريق موقع فريسونت. لنبدأ على بركة الله. أولا نذهب إلى رابط الموقع كما ترون freesont.org. جيد. حسنا، هذه واجهة الموقع. نضغط هنا على ريجستري إذا للتسجيل، ونضغط على لوجين إذا كان لدينا حساب. حسنا، نضغط على ريجستري. جيد. هنا سوف ندخل اليوزر نيم مثلا هكذا. هنا سندخل الاسم الأول، هنا الاسم الثاني، هنا نقوم بإدخال بريدنا الإلكتروني، وهنا نعيد إدخال البريد الإلكتروني. هنا نقوم بعمل كلمة سر خاصة بنا، نعيد كتابتها هنا، ونعلم هذا الخيار. ندخل كود الكابتشا كما ترون، هذه الأرقام هنا، ثم نضغط ريجستر. جيد. الآن بعد التسجيل سوف تبعث رسالة تفعيل إلى البريد الإلكتروني الخاص بك. لن تجدها هنا في علبة الوارد، ستجدها هنا في غير هام. ملاحظة فقط. حسنا، نبدأ. أنا لدي حساب، لذلك لن أتسجل. أضغط على لوج إن للدخول. جيد. اليوزر نيم. ملاحظة للموقع عندما تسجل ستدخل باليوزر نيم، ليس البريد الإلكتروني، اليوزر نيم الذي أدخلته. جيد. جيد. هذه حسابك في فريسون، هذه واجهة الحساب. جيد. الآن ننتقل إلى كيفية الحصول على المؤثرات الصوتية. كما ترون هنا في محرك البحث ندخل ماذا نريد باللغة الإنجليزية، وإذا لم تكن توجد لغة إنجليزية فجوجل ترجمة تفي بالغرض. جيد. ندخل كلمة البحث، مثلا سأدخل سنايبر. جيد. ونختار ماذا نريد، مثلا هذه. جيد. الآن نذهب إلى طريقة التحميل. يمكنك الضغط عليها هكذا على التأثير الذي تريد. جيد. ونضغط على هذا الزر داونلود. جيد. وسوف يحمل كما ترون. لقد تم تحميله. كان هذا كل شيء في حلقة اليوم أعزائي المشاهدين. لا تنسوا الاشتراك في قناتنا على اليوتيوب أسفل الفيديو، والانضمام إلى معجبينا في الفيسبوك facebook.com/techniblogger، وزيارة مدونتنا الإلكترونية www.techniblog.blogspot.com. ودمتم في رعاية الله.